كيفاش تسكيلي في ال dropshipping، وتسكيلي معناها تقوي، تتعدى من مليون في الشهر لمليون في النهار. ومن الاخر فما زوز طرق ما عندهمش ثالث. والطريقة الاولى انك تنقص في المصاريف، كيما انك تشوف شكون يخدم لك ال confirmation في بلاصة الشركة اللي تتعامل معاها، وكيما انك تلوج على fournisseur يعطيك اسوام خير للسلعة اللي تشري فيها، وتزيد من غادي تطيح في السوم تاع livraison مع شركة التوصيل اللي تتعامل معاها، وكنت تعملهم مع بعضهم خير من الكل باش تطيح في ال coût برشا برشا. والطريقة الثانية انك تقوي في المبيعات والمرابيح نتاعك، ولهنا كيف كيف حاجتين تنجم تعملهم: يا اما تقوي في ال budget نتاع ال campaign نتاعك وتتعدى من 10 و20 دولار لل 50 وال 100، والا تكثر في المنتجات اللي قاعد تخدم عليها فرد وقت، وتتعدى من انك تخدم على منتج واحد لانك تخدم على 5 و10. وكان تحب على اكثر معلومات على كيفاش تبدا في dropshipping، تلقاني حكيت على كل شيء تستحق تعرفه في chaîne YouTube نتاعي، تلقاها في ال bio نتاع الانستغرام. Alors ما تنساش follow لهنا و subscribe غاديك، خاطر باش نعاونك برشا.